قالوا لي انت دور مختلف تماما. اولا طبعا الافلام اللي بعملها الدور فيه مش مساعدك ان انت تعمل تدرس فيه نفسك كممثل. هنا حاسس ان في دور بقى فيه ايدين ورجلين يعني كل مجتهد النصيب. وبعدين الحظ ادوارد كويس ان كان اغلب شغله مع حسن حسني، فكانوا عاملين هما الاثنين مع بعض ثنائي جميل. ده حقيقي. بس ده تحدي كبير لان حسن حسني ده نجم كبير ويقال عليه ان هو يعني نقول ايه حوت الكوميديا. ده جماله. جمال حسن اي حد جنبه هيبقى بالنسبه له المنافسه صعبه قوي. بالعكس جمال حسن ان هو يعني بيكبر اللي معاه. ده حقيقي. وحسن ما يبقاش حلو لوحده. او هو عموما النجم ما يبقاش كويس لوحده، بيبقى كويس باللي حواليه. بتحس يا ادوارد بفرق انت بتمثل مع مين؟ انا اول يوم مثلت مع حسن حسني كنت راهب جدا الموضوع، وهو حس فبيقول لي فك يا ادوارد فك ما تبقاش. كنت خايف اقف قدامه لان طبعا غول كوميديا فبس بعد شويه اداني ثقه في نفسي، وابتديت برضو ان احنا هو ممكن كتير قوي تلاقي قال حاجات على الهوا واختنا ردت على استاذ احمد ما قالش ستوب اي حاجه نقولها ماليش دعوه ما بشيل حاجات بره السيناريو ده طب يريحنا كلنا ويشيل معانا. عايزين نعرف. طبعا مش عايز انكر على فكره ان الكلام اللي كاتبه المؤلف الكبير يوسف معاطي مش محتاج ان الواحد يضيف له. يعني الواحد وهو بيقراه كنت بقعد اضحك، يعني كنت بقعد اضحك على الكلام اللي اكيد بتعمله اسهل بتلقائيه اكتر، فمش محتاج الواحد يبذل فيه مجهود. فدي حاجه مهمه جدا. عايز اسال منه الحقيقه، بنحييكي على تنوع الاداء في كذا مسلسل بكذا شخصيه. يعني في سكه الهلالي الشخصيه اللي هي بنت الدكتور الهلالي الجميله اللي بتحب باباها اللي بتنادي بالمثاليات. وهنا كده كان في موقف في آن الأوان مع الفنانه الكبيره ورده والاستاذ الكبير احمد صقر، موقف شر بينك وبين ورده كده لما كانت نازله من غرفه خالد سليم وكان في خاتم وخدتي الخاتم وانت كنت شريره شويه كده. احكي لنا الموقف ده شويه. بص المشهد كان صعب جدا اصلا، يعني ان انا هزعق مدام ورده دي كانت عامله لي مشكله فعلا. ما ينفعش يعني انا ما اقدرش مثلا ازعق، ما ينفعش ازعق فيها خالص، ما ينفعش من كل النواحي. بس المخرج مش هيرضى لو ما ينفعش بيعيد المشهد لغايه لما ينفع. قال لي زعقي. قال لي لا لو ما زعقتيش خلاص المشهد وقع. قلت طب الكلام يعني الكلام. قال لي لا هو الكلام كده يعني تتقال كده. لقينا حاجه مثلا هيبقى فيها مشكله او حساسيه بالنسبه لمدام ورده هنشيلها، لكن لازم تقعدوا. قعدت انا ومدام ورده قعدنا نقول الديالوج ان حتى قالت ايه ده انت هتقولي كده؟ قلت لها فالمخرج قال لي كده ماليش دعوه استحمليني بقى. زعقت لها انت في البروفا؟ زعقت لها في البروفا بس اهدى من التصوير علشان برضو هي برضو احترام ليها يعني. فالمشهد الحمد لله اتعمل كمان من اول تيك، وكان كنت مرعوبه جدا، كانت زي ما تقول اعصابي في الثلاجه. يبقى المشاهد الصعبه غالبا هي اللي بتتاخد من اول تيك ولا ايه؟ لا بيبقى يعني الواحد قلقان عليها فبيبقى حامل همها فبيبقى داخل محضر لها كويس. ده حقيقي. وبعدين انا رايي ان مفيش مشهد صعب ومشهد سهل، كل المشاهد المفروض تتعمل بنفس الاداء، وكل مشهد بيبقى المفروض الممثل يعرف ايه معناه وايه مضمونه وايه ابعاده وايه المطلوب من المشهد ده ويأديه، ولو ما فيش جواه الحاجات دي يبقى المشهد ملوش لازمه. طب لسه ما كلمتناش يا استاذ احمد على مشاهد الاغاني. كانت مختلفه ولا برضه حاسسها هي نفس زي المشاهد الدراميه العاديه؟ من بدايه من المسلسل ده ان انا اعمل استعراض. يعني انا من زمان نفسي اعمل مسلسل شكل استعراضي. فجات لي الفرصه في المسلسل ده، كان فيه 10 استعراضات. 6 الورده اول استعراض عملناه في المنتزه على البحر، استعراض آن الأوان. وطبعا بحيي فيه كمان دكتور عاطف عوض وفرقته. يعني عمل معايا تصميم الرقصات والاستعراضات. مذاكرتهم مختلفه بقى. وانا صورته بقى بكذا طريقه واستخدمت حاجات حديثه قوي في تصوير الكليبات والاغاني بما يتناسب مع اهميه الاغنيه، مش مجرد كليب بتقطيع سريع، لا يعني الكليب الورده مختلف عن كليب الفنانه ثانيه مطربه ثانيه. فزي ما طلع شفناها ودلوقتي بتذاع في المحطات
الخاصه بالاغاني على فكره. عايز اتكلم شويه على بعض الانتقادات اللي قريتها في الصحافه الفنيه. كانت بتقول انه يعني صانعو هذا المسلسل استغلوا اسم ورده للتسويق، بس في واقع الامر هي كانت يعني اوت اوف شيب، يعني كانت يعني ما بتمثلش بمعنى انها بتمثل، يعني ده راي اتقال في الصحافه، يعني انت ترد عليه يعني بالطريقه اللي تريحك استاذ احمد. هل انت شايف ان هي كانت شويه ادائها يعني يميل الى قالوا ده كان حاجه زي الفيلم التسجيلي او شيء من هذا القبيل؟ لا، هو في الاول كان في احساس عند النقاد ان دي قصه حياه ورده، توثيق للسيره الذاتيه، وده مش حاصل خالص. دي قصه يوسف معاطي تماما، وملهاش اي علاقه بحياه ورده الخاصه. ورده قامت بدورها صح جدا كست وام لبنتين متجوزين وعندهم مشاكل في حياتهم، كواحده بتحضن على بناتها وبتنصحهم، وفي نفس الوقت جواها رغبات كتير جدا ان هي عايزه ترجع لفنها، وحاسه ان هي بتقدر تأدي وتقدر تغني، ومش عاجبها المناخ والجو المحيط بيها، وفي نفس الوقت عايزه تحافظ على بيتها وجوزها واللواء اللي هو مش عايز ازعاج في البيت. فدور ورده على فكره دور مركب، هي عملته ببساطه وبهدوء، ويمكن هو ده اللي الناس مش متعوده عليه. الناس مش متعوده تشوف حد بيمثل تلقائي. انا قلت لك من الاول خالص ان ورده جمالها في بساطتها، ان هي ما بتمثلش، ست تلقائيه. يعني مش بتشحن نفسها علشان خاطر تأدي الكلمه دي بالاحساس ده وبعدين تقلب على الاحساس ده، لا، بتمثل بتلقائيه خاصه جدا. لا يمكن تلاقي حد تاني يمثل الدور ده بالشكل ده. هل ده كان نتيجته ان مثلا كانت في اوقات معينه كان لازم تغير كلام معين في السيناريو علشان تقدر تبقى حاسه بيه؟ ده كان متظبط في البروفات مع يوسف معاطي. ما فيش لا ورده ولا اي ممثل غير حرف. لا، انا اصلا بعتبر كمان ان السيناريو ده امانه. طالما انا قابلت هذا العمل وهذا السيناريو فبعتبر امانه، اما ان انا يعني لازم احافظ عليه. وكل مؤلف له مفردات خاصه بيه، بيسهر طول الليل ويكتب عشان يكتب، يقول لها مثلا صباح الخير. لو هو عايز يقول لها اسعد الله صباحك كان كتب اسعد الله صباحك. لو هو عايز يقول لها اي كلمه ثانيه كان كتبها. لكن وده اللي بيفرق ما بين سيناريست وسيناريست اخر، مفرداته. فانا لما كمخرج لو ما حافظتش على مفردات الكاتب ده هيبقى كله شبه بعض. ما ينفعش. تمام. منا معروف ان انت نصك سوري نصك مصري، ولا انا غلطان؟ نص شامي. مش كده؟ يعني بمعنى شامي، بمعنى الشام اللي هو اهل الشام القديمه، اهل سوريا يعني. أيوة. ودلوقتي احنا في رمضان، والاستاذ احمد دلوقتي مش هيعجبه الكلام ده اكيد. الدراما السوريه ده بالعكس، الدراما السوريه الحقيقه ابتدت تاخد مكانه متميزه قوي في وسط الفضائيات، وبنتابع احنا مسلسلات عظيمه جدا للانتاج السوري يعني. فانت بتتابعيهم وحابه الموضوع ده، ولا الموضوع انت بتعتبري نفسك بقى دلوقتي اندمجتي في الفن المصري ومالكيش دعوه بسوريا؟ لا، انا بتفرج على كل الاعمال، مش سوريا بس، لا. لكن استاذ احمد كان عامل الطارق، كان في فنانين كتار جدا. بالظبط. يعني كان عمل جميل ويشرف مصر وسوريا وكل البلاد. لكن الواحد احنا لما نتفرج على كل البلاد نعرف ايه التقدم اللي هم بيعملوه، ايه اللي عندهم زياده عننا، بيمثلوا ازاي، ايه اخراجهم ازاي، بس مجرد الفكر، مش عشان تتفرج عشان تتابع هم عاملين. لا، احنا مصر بنعمل حاجات كويسه جدا، والاخراج عندنا هايل ومتقدمين جدا. يعني ما فيش ديفرنت في اي يعني انت مش منحازه للدراما السوريه؟ لا خالص. بس ممكن تمثلي. ليه توقعت ان هي؟ اقول لك ليه؟ لان في موجه غضب واحتجاج من الفنانين المصريين على مش موافق عليها. مش موافق عليها خالص. علي صديقي جمال سليمان كنت لسه هقول لك، انا بحييه، استضفناه انا ومي هنا وقعدنا اتكلمنا معاه، والراجل واضح ان هو مرحب بيه جدا، ومرحب بيه في الراي العام. انا بقول لك بس مش في الوسط الفني. لا بالعكس، انا في الوسط الفني احنا يعني حتى كان في بعض الفنانين عندهم حاله غضب. عملنا اجتماع في المسرح القومي. والغضب ده سببه ايه؟ يعني مفيش داعي نقول التفاصيل دلوقتي. المهم ان النتيجه هم غلطانين. ولازم نرحب بجمال سليمان وغيره.
ما انا قبل كده ما انا جبت قبل كده في الطارق ما انا جمانة مراد وعملت ادوار جميله جدا لاسعد فضه وكاريس بشار ومنى واصف ومكسيم خليل، مجموعه ممثلين جمال وفنانين بجد سوريين. طب ممكن لو سمحت استاذ احمد نكمل الكلام في الجزئيه دي بالتحديد بعد ما نتوقف وقفه بسيطه قوي عند الاعلانات؟ بس احنا استاذ احمد هنكمل معاك معاك الموضوع ده وموضوعات ثانيه بقى عايزين نكمل معاك لان روجينا كمان هتدخل وفي ناس هتنضم لنا تاني في الفريق. حضرتك مش هتمشي، هتفضل معانا. لا بس هو يعني مده تنضيف المره ثانيه في 90 دقيقه. لسه معانا فريق عمل مسلسل آن الأوان اللي رجعت بيه النجمه الكبيره المطربه ورده الى الدراما التلفزيونيه بعد انقطاع 25 سنه. انضمت لينا دلوقتي النجمه روجينا، بنرحب بيها وكل سنه وانت طيبه وشكرا لتشريفك لينا. ربنا يخليك، انت طيب وانا سعيده ان انا اكون معاكم النهارده. شكرا يا روجينا. على فكره احنا كنا بنكمل موضوع مهم قوي وكنا بنتكلم فيه واحنا في البريك موضوع النجوم الغير مصريين وخصوصا مثلا جمال سليمان في السنه دي، فحضراتكم ليكوا راي فيه.